هذا الآن طريق المدينة من الخلف، وراء مستشفى جدة الوطني، وراء بريد المساعدية. شوفوا المنطقة كيف، شوفوا البلدية. معليش الأمانة، معليش عشان لا نغلط في حقهم. يا أمانة، هذا أرض فاضية، والوضع هناك طبعا أسوأ وأسوأ. هذا بحر جدة الثاني، الشاطئ الثاني هذا، بس إن شاء الله ما يصوروا حوالين الأراضي بإذن الله، وياخذوها حبايبنا المعروفين.